Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Donc اليوم غندي لكم discours rapporté direct ou indirect. Donc هنا باش كنعرفوا الديسكور ديريكت اول حاجه هي لا بريزونس ديال واحد تيغي غيومي اي دو بوين قبلهم. داكور هذا الديسكور ديريكت. الانديريكت ما كتكونش فيه هذا الشيء. داكور دونك هنايا كاينين دو كا. الا كان لو فيرب انترودكتور au présent ou là au futur, pas de changement. Donc كنعاودو نديرو ديك لا فراز بلا ما نديرو لو شونجمون au niveau des temps. مثلا كان في الباسي داك لو فيرب كيبقى في لو باسي، كان في لو بريزون كيبقى في لو بريزون. داكوغ نديرو اون فراز واحد ليكزامبل. Il lui assure je suis sincère. Assurer راه هنا لو فيرب assurer au présent. Assure. Donc نديرو انتوما كتشوفوا دو بوين tiré et guillemets. D'accord? Et dans le discours indirect, il lui assure qu'il est sincère. Donc هنا راه درنا غير كندخلو كو وهذيك il حيت راه هو اللي هضر il lui. عندنا سوي راه لو فيرب être au présent donc حيتاش في جو في il غادي يكون اي دونك كنلاحظوا بانه لو طون كيبقى لو ميم طون. كندوزو الثانيه هي انه الا كان لو فيرب انترودكتور اي او باسي هنايا بلوزيور شونجمون. هاد لي شونجمون خاصهم يتحفظوا. دونك اون فا باسي بار لي بروميير شونجمون. دونك هنايا في لو طون دو فيرب دو ديسكور او ديسكور ديريكت. الا كان عندنا لو في الديسكور ديريكت هذاك لو فيرب في البريزون ولا في لامبارفي كنديروا لامبارفي. عقلوا عليها في الديسكور انديريكت. كنا في الباسي كومبوزي ولا كنا في الباسي سامبل ولا في البلوس كو بارفي كنديروا لو بلوس كو بارفي. سولمون هنا كنا في لامبارفي اون بو فير اوسي لو بلوس كو بارفي على حسب لا فراز. يعني تقدروا ديروا لامبارفي وتقدروا ديروا لو بلوس كو بارفي تخليوه. داكوغ عندنا لو فيتور والكونديسيونيل بريزون كيوليو كونديسيونيل بريزون كيبقى كيما هو. مي لو فيتور انتيريور كيولي كونديسيونيل باسي. هاد الفيتور انتيريور نساوه عليكم دونك راه ما غتلقاوش فيه شي فراز. داكوغ دابا غندوزو لي ترانسفورماسيون في ديال لي زيكسبرسيون دو طون. دونك hier كتولي لا veille, avant-hier كتولي l'avant-veille, aujourd'hui ce jour-là, demain le lendemain, après-demain le surlendemain. Donc cette semaine là الا تلقاو هكا ce matin cette semaine كتزيدوا لا عليها ce mois là donc ce mois-ci ce jour-ci. donc هادشي هكا كيتمشى كديروا لا en ce moment là. d'accord الا كانت عندك dernière كديروا précédente. كانت عندكم prochaine كديروا la suivante ولا la semaine d'après. Le mois prochain, le mois suivant, l'année précédente, l'année dernière, l'année précédente. Ça fait dans 2 jours, dirou 2 jours plus tard. Mais تلقاو ديك dans, dirou plus tard ou là après. Il y a 3 jours, 3 jours avant, auparavant, 3 jours plus tôt. D'accord, هكا كيتمشى هادي ديال لي ترانسفورماسيون في لي زيكسبرسيون دو طون. هادو كيتحفظوا سيل فو بلاي. مي من تلقاو سو كديروا سو جور مثلا سو ماتان سو هادي كديروا سو جور لا سو ماتان لا من غير ايير و افونتيير و اجوردي و دومان ابري دومان هادو كيتحفظوا عفاكم. مي الا لقيتو بروشان ديروا سويفون ولا دابري لقيتو ديرنيير غادي ديروا بريسيدونت. عقلوا عليهم بحال هكا غتلقى راسك حفظتيهم هكاك. داكوغ كاينين دابا ملي كنديروا الديسكور ديريكت راه يقدر يكون هذاك الديسكور واحد سو فورم دون كيسيون ولا سو فورم يعني واحد لا فراز امبيراتيف. دونك الا ديو بلا فراز امبيراتيف الا كانت عندنا اون فراز امبيراتيف مثلا بحال هادي il dit هاد لا فراز اللي عندنا هنايا il dit revenez dans un instant. شنو كنديروا il dit dans un instant. هاي il dit de revenir كنزيدو دو غير تلقى لامبيراتيف زيد دو ما تفكرش حتى شي شويه. ولا il dit qu'il faut revenir ما ديروش هذيك qu'il faut. انت تلقى لامبيراتيف اول حاجه تفكر فيها غدير داك لو فيرب انترودكتور اللي عندك il dit تعاود تكتبو ودير دو ودير داك لو فيرب اللي تما عندك مثلا revenez دير لانفينيتيف سي بون. دونك هذه هي اسهل حاجه هي لامبيراتيف.
أه صافي، هادشي اللي كاين. نعطيكم مثلا بزاف ديال لي فيرب اللي كاينين ياكو. Les amis, seulement عندي une remarque هنايا. إلا كان لو سوجي ديال لا فراز برينسيبال، كتعرفوا لا فراز برينسيبال ولا فراز سوبوردوني. هنا في لي فراز كومبلكس كيكونوا دو فراز ملاقيين افيك ان يعني ان سوبوردوني. دونك كيفاش كيتلاقاو؟ مثلا هنايا الا درنا ليكزامبل بول ادي كيل ايتي كونطون، كنلقاو بلي بول ياك، وهنايا ايل ديال من هذه ايل اللي كاينه هنايا هي بول. داكوغ، ايل راه هي بول. دونك لو ميم سوجي في لا فراز برينسيبال وفي لا فراز سوبوردوني. هادشي كيعطينا اننا نديرو في داك الفيرب اللي غنديرو له مثلا هذيك ايتي، بلاص ما نكونجوغيوه غنديرو بول ادي اتر كونطون. اي فيرب كان عندنا تقدروا ديروا له لانفينيتيف الا كان نفس سوجي في لا فراز برينسيبال ولا فراز سوبوردوني. سيل فو بلي اللي ما فهمش شي حاجه راه يسول في لي كومونتير. دونك لي زامي اسيي دو ترافايي هاد لي فراز اللي عطيت لكم هنايا، تقدروا ديروا لهم سكرين ولا نحطهم لكم درايف اللي بغيتو صافي، وحاولوا تخدموهم ديروا لهم كوريكسيون لا سيونس بروشين، يعني الفيديو اللي غتجي مور هادي. راه هنايا الا كتلاحظوا بزاف ديال لي فراز اللي هما في الديسكور كلهم في الديسكور ديريكت، غديروهم في الديسكور انديريكت. عطاوكم لو فيرب وقال لكم لو فيرب انترودكتور غيكون في لو باسي. دونك اسيي دو ترافايي وغادي نديرو لهم الكوريكسيون لا سيونس بروشين. دونك بون كوراج، يلا بسلام عليكم.